الكرام، اهلا وسهلا بكم. وحنا معكم من الجديد في حصتنا الجديدة. تحية الجميع خاطر الناس اللي يحبونا وتسالوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تحياتي لكم الاخوان جميعا. الاخوان، اليوم غادي نشرحوا لكم la CNSS. بعض الاخوان حصلوا فيها واحد الحصله، ما عرفوش كيفاش يخدموا ب la CNSS. يعني la CNSS الاخوان، بعض الاخوان اللي لقاو مشكل باش كيفاش كيدخل la CNSS. الاخوان، غتبعوا معايا الشروحات هنا مزيان. مني غندخل la CNSS وغتشوفوني كيفاش انا غادي نفتحها، غادي ندخل ليها. الاخوان، غادي ندخلوا على هنا، تبعوا معايا. تخلوني سيدي نقلب connexion باش نشرح لكم كيفاش ندخل la CNSS. بعض الاخوان اللي لقاو فيها مشاكل كثيرة باش غادي يدخلوا ليها وما عرفوش كيفاش، كلها واش بقى كيقول. الاخوان، غادي ندخلوا هنا على قال لك دير رقم تسجيل، كنديروا رقم تسجيل بحال ما هك، donc يطلع بوحدو 120 193 300 82. نديرو التالية الاخوان، هنا كديروا هنا رقم التسجيل، غادي نديرو سيدي الرقم ديال الهاتف. معايا مزيان، هنا نديرو الرقم ديال الهاتف. بلاتي الاخوان، نتسنى واحد الكود يجي. قالك دير كلمة المرور، غندير كلمة المرور. درت كلمة المرور. بلاتي الاخوان، يوصلني واحد الكود تقريبا، الكود بلاتي مازال ما جاش. بلاتي مازال ما وصلنيش الاخوان الكود، بلاتي كاين شي غلط، الكود خصو يدخل هنا. لا مازال، بلاتي الاخوان غيكون عندنا شي غلط تم. الغى، حيدو كلمة المرور، غنرجعو من جديد سابق. قالك دير على رقم الهاتف، فعلا نيت. كلمة المرور الكود عاد وصل الروتر، خصنا نعاودوه. غادي نديرو 673 673 719 719. تسجيل الدخول للحساب، احنا دخلنا بسلام. اوكي، احنا الاخوان دخلنا ليه بسلام. هذا هو كيفاش كتدخل la CNSS، هذه هي الطريقة كيفاش كتدخل ليه. المهم الاخوان، ما تنساوش ديروا partage باش الاخوان يستافدوا من هذه اللقطة هذه، هذه راه فيها الافادة والاستفادة. كاين بعض الاخوان هنا طاحوا في مشاكل بزاف، ما لقاوش كيف يدخل، كينوض يدخل على حاجة اخرى. انا وريتكم الاخوان، غنعاود الاخوان، غادي نخرج نعاود نخرج من جديد. ما تدخلوش الاخوان على هاد الفوقانيه هادي، هادي راه خاصة بالبوليس. هادي الا دخلتي عليها تلقى مشكل كبير. هادي دخل على التحتانيه، الا دخلتو على التحتانيه راه ساهله، دخلتو على الفوقانيه راه هادي لا، دخلوا على هادي. كتدخل دايرين لك هنا واحد الفيديو كتفرج، قال لك كيقول لك الدليل الاستخدام، دايرين هما فيديو كيفاش كتخدم ب la CNSS. راه كاين بعض الاخوان دابا ما كيدوش هادشي، دايرين هنا ثاني اتصل بينا الا بغيتي تتصل بهم يفهموا ليك. الوكالات تعويضاتي. المهم الاخوان ولا نسيتي كلمات المرور كدير هنا نسيت كلمات المرور، راه كيعاودوا يصيفطوها لكم تقريبا، كيولوا هما كيعاودوا يرسلوها لك. مثلا انت دروك الا نسيتي كلمات المرور كيولوا يرسلوها لك، ولا ضروري خاصك تمشي عندهم. الا شتي ما كاين حتى القتام هذا الشيء كتمشي عندهم. المهم الاخوان هذه هي الطريقة ديال كيفاش كتدخلوا la CNSS. المهم بلا ما نزيد نطول عليكم انا في هذا الفيديو هذا، وحاولوا الاخوان نديروا معكم partage في هذا الفيديو هذا، وتحياتي للجميع. ديروا متابعه لل page ومع السلامة الجميع، تحياتي لكم.